بعد انتهاء عام 2017 كارتون نتورك تعود إلينا في عام 2019 بمسلسل انفينيتي ترين أو قطار ما لا نهاية، الذي سنتكلم عنه في هذه الحلقة. لذا يجب عليك الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الإشعارات، فلنبدأ. قصة البرنامج انفينيتي ترين يتكلم عن فتاة عالقة في قطار لا نهاية، وهي تحاول الخروج منه بأي طريقة، وفي يدها رقم غريب يضيء بلون أخضر من وقت إلى آخر. أولا، الشخصية ليست ذكر بل إنها أنثى، وهذا لا نراه في برامج كثيرة، وهو شيء فريد من نوعه. كونها فتاة يعطيك قصة رائعة وأملا بأن البرنامج سيكون رائعا. وبصراحة شخصية هذه الفتاة هادئة نوعا ما ولطيفة في نفس الوقت، حتى وهي في أخطر الحالات تكون هادئة، وهو شيء نادر أن تجده في شخصيات كرتونية. ثانيا، الأنيميشن في انفينيتي ترين مختلف كليا عن طريقة الأنيميشن التي اعتدنا عليها من كارتون نتورك، حيث أنهم قاموا بعمل جهد خلال هذه الحلقة الوحيدة. وأحب ما قاموا به من طريقة الرسم وطريقة التحريك، يوحي لك أنهم جلسوا مدة طويلة جدا من الزمان، وليس لدي أي مشكلة في أن أشاهد الحلقة مرة وثانية وثالثة، لأن ذلك العمل يستحق المشاهدة فعلا. ثالثا، موعد عرض انفينيتي ترين. حسنا، أنا أتحمس عندما أشاهد حلقة ذو أنيميشن وتحريك رائع، وشخصيات تجعلك تغوص في البرنامج، وأسرار وألغاز تجعلك تسهر الليل كله لمحاولة التوصل لحل اكتشاف تلك الأسرار. لكن عندما نتكلم عن موعد عرض هذا البرنامج سوف نجد غموضا كاملا حوله. لا توجد هناك أي دليل واضح عن موعد النزول. اوكي، تفسيري هو انهم يقومون بعمل صعب جدا لوضع قصة البرنامج والعمل على الحلقات. حسنا، اذا عدنا بالزمن الى 2008 سوف نكتشف ان هناك حلقة من جامبل، وقد كانت ذو انيميشن ضعيف نوعا ما، لكن انظروا الان الانيميشن في جامبل خرافي. وباختصار، الصبر يا اصدقائي، الصبر. لدي شعور قوي انهم سوف يعرضونه قريبا. هنا وصلنا محطتنا، إذا عليك الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الإشعارات. أنا جيسون من محطة القطار، وأقول لكم انتظروني في المحطة القادمة.